السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باذن الله غنوجد معكم حريشات صغار. فبسم الله على بركة الله. الى المقادير وطريقه التحضير، المرجو الاشتراك في القناة جزاكم الله خير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل عليه وسلم. خديت انا السميده 3 ديال الكيسان ديال العلبة، وضفت عليهم شوية الياغوت، وضفت عليهم واحد شوية ديال الخميره، راس ديال المعلقة ديال الخميره الخبز، ومعلقة ديال السكر وشوية ديال الملحة، وغنضيف واحد المعلقة ديال الخل، اي خل، وساشيه ديال الخميره وشوية ديال الزيت، ربع كاس انا درت ديال الزيت، عفوا انا درت 3 الكيسان ديال السميده عبارة بكاس العلبة صافي. وغادي نضيف هاد الخماره، غنخلط كلشي، نضيف لهاد الخماره هذه وغادي نعجنها بالماء. صراحة كتجي هشيشه هاد الحرشه هذه، هشيشه كتجي واخا كتبات كتبقى هشيشه وزوينه صافي. وغنضيف الماء، انا كنضيف الماء على حساب السميده، نتوما كتخلطوا وغتشوفوا القياس ديال الماء، حيت راه كاين السميده اللي كتشرب مزيان وكاين اللي ما كتاخذش الماء بزاف صافي. هاد الطريقة هذه تكون شوية عجينه هكا رطبه، ما غنعجنها ما والو، غادي غير نخلطها على هاد القوام هذا كما كتشوفوا. وغنخليها واحد شوية، واحد 5 ديال الدقائق بعد ما خلطتها. شتيها جينا رطبه هكا خفيفة صافي. وغنخليها واحد 5 ديال الدقائق وغنجي ندوزو باش غنطيبوها. درت المقله الثقيلة، دهنتها بالزبده ورشيتها بالسميده، حطيت هكا السميده باش غادي ندير، وكنديرهم هكا كويرات وكنفندهم في هذيك السميده هكا. وكنجيب واحد القطاعه هكا اطار بحال هكايا صغير، تقدروا ديروا اي حاجة تقطعوا بها لما متواجدش هذا صافي. كنحطهم هكايا وكنحاول نضغط عليها بهذيك اللعيبة ديالها نيت صافي حتى كتقاد صافي. نستمر هكا نفس العملية، نبدا حتى كنكمل هاد الكمية هذه اللي عندي، نعاود معكم واحدة اخرى نفس العملية هكايا كما درت الاولى صافي. وكنقادهم هكايا وندير وحده حدا وحده صافي. وكنضغط عليهم بهذيك اللعيبة هكا وكيتستفوا في المقله. صافي. ونستمر حتى كنكمل هاد الكمية اللي عندي ديال الحريشات. نتمنى البنات تعاونوا معايا جزاكم الله خير باش نزيد نستمر تنايا. الله يسهل عليكم يا ربي ويعطيكم ما تمنيتو، تعاونوا معايا جزاكم الله خير صافي البنات. وغنبقى هكايا نكمل هاد الكمية اللي عندي ديال هاد الحريشات صافي. وبعد ما كملتهم دابا دزت غادي حطيتهم فوق البوطه وغنضغط عليهم شوية هكا باش ما يتنفخوش، باش ما يطلعوش كيبوقوا ولا هذا. فكنضغط عليهم هما في المقله كيبداو يطيبوا، كنضغط عليهم شوية بهذيك اللعيبة باش ما كيتنفخوش، تكون عندهم ديك القشرة كتطلع صافي. هي هذه. وكنبقى ملي غادي نشوفوا غتشوفوا ملي غيقربوا يطيبوا صافي نبدا نقلبهم هكا بشوية بشوية وندورهم حتى كيتحمروا في المقله. راه بدا كيتحمروا. هكايا. نستمر نقلبها نشوف اللي طابت هكايا، واللي باقا كنعاود نقلبها تاني حتى كتحمر من جميع النواحي. صراحة جاو هشاش هاد داك الياغوت، ملي كدير فيهم الياغوت كيجيو هشاش، كيذوبوا في الفم الصراحة، واخا كيباتوا كيبقاو زوينين. صافي وغادي نخليهم يتحمروا. هما راه كيتحمروا. وبعد ما تحمروا لينا الحريشات ديالنا هما شتيهم راه كلهم. هما بعد ما تحمروا كلهم هما شتيهم كلهم تحمروا. صافي غادي نحيدهم نستفهم هكايا تفصيل. وجبة اللي الكوتي ولا الصباح، فطور ديال الصباح، الصراحة حريشات زوينين كيوجدوا بسرعة، ما كياخذوش الوقت بزاف. ها هما الشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا اليوم. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو، دهنوهم باي حاجة هكايا، عسيله، confiture، املو، فطور زوين ولا في وجبة ال goûter. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو هذا، وإلا عجبكم دعمونا ب like. جزاكم الله خير والسلام عليكم.